ونعوذ بالله من الخبث والخبائث. السلام عليكم. C'est toujours معكم عمو جمال درويش العربي من المدينة المنكوبة، مدينة عين مليلة، وبالضبط من أمام مسجد عمر بن الخطاب رضي الله عنه. هاو المسجد وهاي الطريق من l'autoroute وها من السكان. المشكلة يا جماعة، تقول لي وين هو؟ هاكم شفتوا القمامة en face المسجد في الطريق العمومية، اللي رايح يشوف واللي جاي يشوف، ويبقى الحكم الجمهور. العيب كي مش عيب كي نهضروا على المشاكل تاعنا، العيب كي نضربوا راسنا في الرمل ونقولوا ما عندناش مشاكل، ما عندنا والو. هاي القمامة حدا المسجد، واش راح نزيدوا؟ وهذه الالعاب تاع الولاد تاعنا، ها يلعبوا في ما كيف يسميوها هذه، ما يقولوا manège، manège تاع الريح. وهاي الساحة ربي يبارك من اجمل الساحات، مشكور السيد اللي راهو قايم بها، بارك الله فيه، راهو غرس ودار كذا، ولكن ما يكفيش وحده، ولا مسكين يخدم كل شيء، jardinier، زبال، ويهز ال pointe، يهز هذيك على جال الغاشي. على اخويا ما تولاش لنا جمعية ولا مؤسسة ولا جماعة من الناس ورجعوا لنا بلاصة زينة ومليحه، même pour les familles، يجيو les familles في الليل ياكلوا des glaçons ولا حاجه، مش عيب، وبشويه بشوية ونلحقوا شوية للجناس. السلام عليكم.